السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو ليمينو اناليز. بالضبط غادي نديرو لي زيمينو بريسيبيتاسيون، نشوفو لي تيب ديالهم واهم لي تكنيك ديال ليمينو بريسيبيتاسيون. في الفيديو اللي قبل شفنا لا غليتوناسيون، سير شوفوها مهمه وكتحط في ليكزامان وكيعطي واحد التصويره فيها على ما اعتقد في ليكزامان، وتيقول لك شنو هي هاد لا تكنيك وتيسولك واحد السؤال بسيط اخر. المهم تفهموها ان شاء الله مزيان. ندوزو كما تعرفوا لي بريسيبيتاسيون فهما دي تكنيك كتار ومتنوعين. كاينين لي كاليتاتيف، كاينين فيهم سميتو هادو كما تشوفوا معايا كاملين. كاين لو تيست دو لانون، كاينه تكنيك دو تشيرنولي، كاينه الالكتروسينيريز و ليمينو الكتروفوريز، ماشي الكتروفوريز، ايمينو الكتروفوريز اي ايمينو فيكساسيون. هاد الايمينو فيكساسيون حتى هي الكتروفوريز بين قوسين، بحال ديك اللي قبلها. هي تنزيدو لها ايميل فيكساسيون. المهم دابا نشوفو بالضبط شنو نديرو فيهم. المهم علاش قلنا كاليتاتيف؟ انت ما تعطيناش واحد الكونتيتي محدده، دونك الريزولتا تنكسبريموه بسوا لا بريزونس ولا لابسونس ديال لونتيجين ولا لونتيكور. غيرشيرشي تقلبوا عليه. كونتيتاتيف هادو ساهلين، يعني لي ريزولتا تيخرج لنا بمليغرام بار لتر، اونيتي دو اونيتي. كاينه مانسينا وكاينه ديال لوريل وكاينه نيفيليمتري اي توربيمتري لازر. مزيان، نبداو باول وحده اللي هما لي كاليتاتيف واللي هي تيست ديال لانو. كما تشوفوا معايا تيست ديال لانو فكم ديفينيسيون فسهل. سي ميثود كاليتاتيف تنديرو دي زونتيجين اي دي زونتيكور فواحد لي تيوب وتنخليوهم واحد الوقت باش يديفيزاو bien sûr selon un gradient de concentration. المهم lorsque sont à l'équivalent، يعني اش نقصدو بالايكيفالون؟ هادي بقات تسمع بزاف. يعني كاع لي زونتيجين اللي عندك في داك التيوب مع لاصقين في لونتيكور كلهم لاصقين بلي زونتيجين. بطبيعة الحال فاش كتشوفوا معايا كاتب لكم تما باغاتوب اي ايبيتوب، فهادوك هما لي سيت باش تلصق لي زونتيجين مع لي زونتيكور. هذا عرفنا هادشي. المهم il forment دي كومبلكس كيتسمى بريسيبيتاسيون انو rien to test بالانجلي ولا انو دي ولا زون ديكيفالونس. المهم كما تشوفوا معايا في هاد التيوب عندي هنايا، فالتيوب عندي هنايا كما تشوفوا ها هو لانو. في الفوق كاينين لي زونتيجين وهنايا كاينين لي زونتيكور، وخلينا واحد الوقت طلع عندنا لانو. يعني هاد لانو ناتج على ان كما تشوفوا معايا في اليسار هنا فلي زونتيكور اللي هما بالخضر هادو لصقوا مع هادو اللي بالورانج لي زونتيجين لصقوا. سي تري بيان. دونك هادي تعطيونا هاد لازون سميتها لازون ديكيفالونس. ولكن ماشي ديما تتكون، علاش؟ خص تكون ديما لي كونتيتي ديال هادو ايكال هادو، ميكونش شي واحد فيهم كبير على الاخر باش تحقق ليا هاديك التجربه هادي. المهم تشوفوا معايا خرجت لنا واحد الرسم بحال هاد الشكل. علاش؟ قالك تنديرو لا كونتيتي كونستون ديال لي زونتيكور، حيت لي زونتيكور كاين ان اونتيكور يمكن ليه يلصق جوج ديال لي زونتيجين. المهم على حسب النوع ديال لونتيكور كما تشوفوا معايا هنايا تنديرو لا كونتيتي ديال لي زونتيكور بحال تساويه، ولكن لونتيجين الكونسونطراسيون ديالها غادا تزاد. هي كونسونطراسيون اونتيجين غادا كتزاد، يعني غادا توغمونطا. دونك عليها في البدايه ديال في هاد التيوب الاولين ما تلقاش لا زونتيكيفالونس، تلقى حتى لوست. يعني حتى تكون لا كونتيتي ديال لي زونتيكور بحال لا كونتيتي ديال لي زونتيجين. نشوف معايا لا تلقاو ليكيفالونس. هنايا ما كاينش ليكيفالونس، يعني كاينين باقي دي زونتيجين ليبر. علاش؟ حيت لي زونتيكور كتار. وهنا العكس، لي زونتيجين اللي كتار حيت غادي لا كونسونطراسيون تتزاد و لي زونتيكور قلال. دونك كاينين دي زونتيجين ما لقاوش فين يلصقوا. سي تري بيان. ندوزو لا دوزيام تكنيك اللي هي تكنيك دوز الشغل ساهله وباينه وتكونوا درتوها في التي بي فاش نشدو تدردو في ميليو جيلوزي، وحتى هي كاليتاتيف تنديروها في بواط دو بيتري. سي تري بيان. كاينين دي تقيبات في ديك لاجيلوز كما تشوفوا معايا، دي بوي دون لاجيلوز ها هما. كاينين دي بوي كنديرو فيهم لونتيجين، وهذا اللي في لوس تنديرو فيه باغ اكزومبل ان انتيكور ولا ان سيروم فيه دي زونتيكور. سي تري بيان. من بعد تنخليو واحد شويه الوقت، مثلا شي 5 دقائق 10 دقائق، وتنجيو تلقاو هاد الشريطات هادو كما تشوفوا معايا هنا تسماو ارك دو بريسيبيتاسيون. عقل على هاد لو مون سيونتيفيك، او ما يسمى بالعربيه قوس. المهم ارك دو بريسيبيتاسيون كي سون ديفيرون، كاينين بزاف ديال الانواع دابا نشوفوهم دابا. المهم هذا خصك تلقاه وتكون درتوها في تيبا عرفتو، راه ساهله ماشي حاجه صعيبه.
كما تشوفوا معايا ها هما 3 ديال الانواع ديال لي زارك اللي عندي. فاش يكون لاخ هكا كما تشوفوا معايا هنايا، تيكون لاخ هكا كومبليت مقاد، فهذا تيعني ان لونتيكور راه متوافق مع دوك لي زونتيجين اللي عطيتيه ديالو. سو سون لي ميم انتيجين بالنسبه للونتيكور. لي زارك سو كومبليتون كما كاتبينهم كما تشوفوا معايا. تتسمى هادي رياكسيون ديدونتيتي كومبليت. سي تري بيان. اما هنايا فهاد البلاصه هنايا هادي لا، كاين اختلاف هنايا. شوفوا معايا عندي انتيجين بالخضر وانتيجين بالحمر، وكل واحد انتيكور ديالو. فاش تشوف هكا عرف بان عندك جوج لي زونتيكور، عندك جوج ديال لي زونتيجين. سي تري بيان. تسمى هذا تتسمى réaction de non-identité antigénique. أما الأخرانية فهي تسمى ديدونتيتي بارسيال. علاش تسمى بارسيال؟ حيت عندي لي زونتيجين هنا بجوجهم، دونك هذا داير ليا لي زون مع هذا. ملي تشوف هذا عرف عندك جوج لي زونتيكور وعندك جوج ديال لي زونتيجين متوافقين مع واحد. القنت الاخر اللي فيه واحد عرف بان عندك انتيجين واحد. سي تري ملي تكون فهمنا هاد القضيه راه تكونوا درتوها وسهله، ماشي حاجه صعيبه بزاف. حنا تنديرو ما تنديروش تي بي، حنا هنايا تنديرو سميتو تيوريك. دونك خصك تعرف هادشي بان تيتسال عليه سميتو الا كان الامتحان سوا اكري سوا في بلاتفورم. فاش تسولو الاسئله موضوعيه. شنو الموضوعيه؟ تيسولك على لا تكنيك، ما تيسولكش على البراتيك. دير لي هادي وجبد لي هادي ودير لي هادي. دونك نكونوا فاهمين في هاد القضيه. ندوزو للتقنيه الثالثه اللي هي الالكتروسينيريز. الالكتروسينيريز بحال قلتي الالكتروفوريزي تنديرو الضو، تنزيدو الضو. سي اون تكنيك ديمينيسيون بريسيبيتاسيون. المهم حتى هي كاليتاتيف اون ميليو جيليفي، تدار اون ميليو سوليد. سي تري بيان. هي لا جيلوس. المهم تيكون عندك لي زونتيجين اي لي زونتيكور سون ديبوزي دون ان ريزيرفوار. المهم عندك واحد الريزيرفوار تدير فيه العمق ديالو مثلا 1 سنتيمتر، تدير سميتو. نشوف الشيما باش تفهمو مزيان. كما تشوفوا معايا هنايا ها هي الالكتروسينيريز. هادي واحد البلاك تدير فيها في هادي تقيبات هكا. هاد التقيبات هادو اللي من الفوق تدير فيهم مثلا لونتيسيون. سي تري بيان. اللي فيه لي زونتيجين. هنايا كاين سيروم ديالك اللي فيه لي زونتيكور ياك. حنا تعرفوا بان لي زونتيكور تيمشيو من البلوس باغ اكزومبل. شي زونتيكور عامه كاينين دي زونتيجين تيمشيو من البلوس للموان، ولي زونتيكور بيمشيو من الموان للبلوس. يعني تنديرو ان شون الكتريك باش ندفعوهم، باش ناكسيليرو لا بريسيبيتاسيون. وملي تيتلاقاو فتيديروا لنا دي زارك دو بريسيبيتاسيون اللي هما هادو بالوردي كما تشوفوهم هنايا بهاد الغوز هذا في الوسط. وبطبيعة الحال ماشي كاع لي بوي دارو، يعني ماشي كاع لي زونتيزيوم دارو لنا ان سميتو ان ناخدو بريسيبيتاسيون. بعض شي وحدين. علاش؟ حيت بيان سور هذا متوافق مع هاد لونتيجين ديال هاد لونتيكور، دونك لصق فيه. دونك دارو لنا اخدو بريسيبيتاسيون، اما هذا لا. المهم هذا كمثال. دونك هذه هي الالكتروسينيريز كما تشوفوا معايا قبل. ف باردون باردون كما تشوفوا معايا قبل قلنا تنديرو ان شون الكتريك. داي كما كتبت لكم انا ان شون الكتريك. الدور ديال هاد العمليه هادي ديال هاد التكنيك فهو اكسيليري اي رونفورسي لاباريسيون دي لين دو بريسيبيتاسيون لا لي زارك دو بريسيبيتاسيون. هي باش ناكسيليرو. سي تري بيان. تكونوا فهمتوا راه ساهله ماشي شي حاجه صعيبه، وكما شفنا في الشيما. اما هادي اللي هنايا فهي اونشتيرنوني. هادي اونشتيرنوني هادي بحال هادي. هي هادي نديرو دي بوي. تتكون عندي بواط دو بتري هنا كاينه الجلوز في البلاكاك، وتنديرو ان شون الكتريك. كاين الضو هنا لا. هادو اختلاف بيناتهم، اما البرانسيپ فهو هو. خصنا نلقاو دي زارك. سي تري بيان. ندوزو دابا ليمينو الكتروفوريز. هاد تكنيك مهمه بزاف لان تتشابه مع الاخرى، نتبعوا لها مزيان. المهم كيفاش نديروها؟ كيفاش كنديروها؟ هادو هما لي زيتاب ديالها. لي زيتاب ديالها كما كتشوفوا معايا. تنديرو ان ميلونج دونتيجين يسمي ان شون الكتريك. تتشد الجيلوز تكب فيها لي زونتيجين، تدير لهم ان شون الكتريك وتتسناهم. كاين لي زونتيجين تيمشيو للموان، كاين اللي تيمشيو للبليس على حسب الشارج ديالهم وعلى حسب البوا. كاين اللي تيقرب للراس، كاين اللي لا على حسب البوا. كل ما كان ثقيل فتيتعطل. المهم اون دوزيام طون تجيب واحد الفونت الونجي. دابا نشوفوها شناهي. يعني واحد التقيبه كاينه لوسط ديك في لاجيلوز تتكون 1 مليمتر عامه سميتو داك الديامتر ديالها.
يجي كوبي دون لو جيل باراليلمون à la piste، يعني بحال قلتي محلوله في هكا في الوسط ديال لاجيل. المهم تتحط فيها لي زونتيكور ديالك اللي تيكونوا بولي سبيسيفيك ولا مونو سبيسيفيك. اش نقصدو بهاد الهضره؟ يعني بولي سبيسيفيك يعني خاصها بزاف د الحوايج كاينين في داك، بزاف د الحوايج المهم، ولا خاصها بحاجه وحده يعني مونو سبيسيفيك. المهم qui met à diffuser dans le gel dans un sens perpendiculaire à celui de la piste électrophorétique. المهم دابا نفهموا هاد الهضره ملي تشوفوا اش الرسم. كما تشوفوا معايا هنايا تنتسناو واحد لانكيباسيون ديال يومين 3 ايام، وتنلقاو دي زارك دو بريسيبيتاسيون اللي تيبينوا لنا بان كاينه واحد لا زون ايكيفالونس تما، عطاوني بطبيعه الحال اون رياكسيون ايمينولوجيك. كما تشوفوا معايا هنايا ليطاب الاولى سيباراسيون دي زونتيجين كما قلت. كاينين اللي تيمشيو للموان من الموان البلوس، كاين تيمشيو من البلوس للموان كتشوفوا الاسهم هنايا، سي تري بيان. وكذلك هنايا في ليطاب الثانيه، ها هي ليطاب الثانيه كاينه لا غوتيير. هاد لا غوتيير هي لا فونت اللي قلت لكم تكون دو 1 مليمتر. هذه هي اللي تحط فيها اش لونتي سيرام ديالك اللي تيكون مونو سبيسيفيك ولا يعني اللي فيه لي زونتيكور عامه. ومن بعد نبدا تسنى لانكوباسيون يعني واحد الوقت كما قلت لكم يومين اكسيتيرا، تتلقى دي زارك دو بريسيبيتاسيون هما كما تشوفوا معايا. كاينين دي زارك، كاينين دي زارك هنايا، دي زارك كما تشوفوا معايا. فالامور ساهله ومهله، ما كاين حتى شي حاجه صعيبه، وهكا تخرج لك بصح الا درتي العمليه براتيك في المختبر كتلقى. سي تري بيان. دونك هذه هي الالكتروفوريز، و بيان سور ايمينو الكتروفوريز، هذا هو الدور ديالها. وهذا الشيء تنديرو فيها. تنجي اختها اللي نفسها ونفس البرانسيپ تتسمى ايمينو فيكساسيون. هذه تنديروها باش نشوفوا لي زيمينوغلوبول مونوكلونال دون لو سيروم ولا لورين دان باسيون. المهم السيروم فهو الدم ديالك تتشدو تديرو فواحد التوب وتنديرو ليه سونتريفيغاسيون وتيكبد داكشي اللي تيكبد في الدم تنخليوه ما تنديروش دي زينيبيتور ديال الكواغيلاسيون، وتيبقى لنا واحد السائل الفوق هذاك هو السيروم تنهزوه وتخدمو به، ولا لي زورين يعني البيبي ديال. المهم تنديروه باش نقلبو يعني لو تيباج ديال الايمونوغلوبين مونوكلونال. بطبيعة الحال هاد العملية تنديروها باش نشوفو واش كاين عند هداك المريض اون ايموباتي بحال لو ميولوم. شنو هو لو ميولوم؟ لو ميولوم هو واحد السيد عنده لي زونتيكور يعني كتار بزاف في الدم. هادي واحد الانومال تتكون في الموال اوسو. المهم بنادم تتكون عنده دي لانفوسيت بي تيقادو دي زونتيكور بزاف بواحد الشكل كبير تيبقى يديفيرونسيو وتعطيونا بلاصموسي تعطيونا طق اونتيكور. ولي زونتيكور حنا عارفين سميتهم شحال كاينين 5. كاينه ا و ام و جي و دي و او، هادو كاملين اللي تتكون معروفه بزاف وعندنا هي جي بزاف او ا. اما دي او نادرين، على ما تقلبوش عليهم بزاف في سميتو في هاد لي فيكساسيون نقلبوا على الاخرين. المهم وكاينين بطبيعه الحال شي ليجير اي سميتو شي ليجير اي شين لورد. دوك لي شي ليجير باردون غاما اي كابا. المهم لوندا اي كابا كما تشوفوا معايا هاهي لانومالي كما تخرج لنا. هذا بروفيل نورمال ديال واحد السيد عنده الالبومين الفا 1 الفا 2 او بيتا اللي فيها بيتا 1 بيتا 2 اي غاما. غاما هو اللي فيه المشكل وهو اللي تيكون ليا لي زيمينوغلوبين. يعني غاما فيه بزاف ديال لي زيمينوغلوبين فيه كاع الانواع بلس كابا اي لوندا اللي هي لاشين اللي هادوك لي شين ليجير. المهم كما تشوفوا معايا لقينا هنايا واحد لو بيك كبير. دونك هذا تيدل على بان عندنا اون انومالي من هاد التيب هذا اللي هي لو ميولوم. سي تري بيان. كيفاش عرفناها ورسمناها على هاد الشكل مني درنا هاد لي مينو فيكساسيون. علاش قلت لكم مني درنا لي مينو فيكساسيون؟ بحال لي زيتاب ديال اللي بحال شفنا ديال الالكتروفوريز. هي هنا تنديرو ان بي اش ليجيرمون الكالين، يعني بي اش 8.2 لان هذوك لي بروتين اللي درنا البيمين ايتترا فعندهم علاقه مع البي اش. سي تري بيان. ليجيرمون الكالين يعني بازيك ماشي اسيد حنا عارفين لي البروتين تديغراداو ولا كان الامينو اسيد بزاف. المهم اون دوزيام طون تتعرضوا نفس المراحل بلا ما نعاودوهم، نفس سميتو نفس المراحل. هنايا كنديرو ان سيروم مونو سبيسيفيك. اش نقصدو بمونو سبيسيفيك؟ خاص بلي زيمينوغلوبين. يعني حنا بلا نديرو لي زيمينوغلوبين تنديرو لي زونتيكور ديال لي زيمينوغلوبين. سي تري بيان. ومن بعد من تنساليو تنديرو ان كولورون دي بروتين باش يبان لينا واش نيت لقينا ريزولطا بحال هاد الشكل. كما تشوف معايا لقينا
هذا هو ال بي ديالي، يعني الكتروفوريس ديالي، ها هي. لقينا جي و ا و ام و كابا اي ال تعني لاندا، هادو لي شين ليجير هاد الجوج، وهادو دي شين لوغد. بطبيعة الحال قلت لكم جي و ا و ام فهادو ما تيكونوا كتار بزاف، خاصة جي ا قليلة تبع ام، و دي و او فهادوك نادرين. كما تشوفوا معايا هادو الهيموغلوبين ديالي، و كابا لايت شين يعني لي شين ليجير، هادوك جوج لايت شين لولندا. كما تشوفوا معايا الريزلت اللي خرج ليا في الالكتروفوريس في كابا كما تشوفوا فعطاني الخط غليظ بزاف. وفي الريزلت اللي يعني خرج ليا هنا فلقينا 5 في كابا، يعني 5.91. هي نورمالمون الريفيرونس غتكون ما بين 1.7 و 3.7، يعني كبيره. وبالنسبه كذلك حتى الايزيج هنا 19.8، هنا خصها تكون هي ما بين 7 و 16، ولات عندي 19 يعني قريبه ل 20. دونك فراه عندي ان ميولوم عند هاد الباسيون. هذا مريض عنده ان ميولوم، يعني مريض عنده لي زونتيكور كتير في الدم ديالو. سي تري بيان. دونك حنا ديتيرمينا، وهذا هو الهدف ديال هاد الشيء، ديال هاد ليمينوفيكساسيون. سي تري بيان. دونك كانوا هادو اهم لي تكنيك كاليتاتيف اللي درنا. كما تشوفوا معايا هكا تخرج هادي اللي قبل من الكتروفوريس. المهم فكما تشوفوا معايا كانوا هادو هما التيك ديالنا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، نقدروا نديروا فيه لي كونتيناتيف ان شاء الله الا بقى الوقت. الى اللقاء.